السلام عليكم في فيديو جديد. اليوم باش نحكوا عن ميركاتو لاعبين التوانسة والعروض اللي وصلت لحنبعل المجبري من زوز أندية كبار. من غير ما نطولوا عليكم خلينا نبدو في الفيديو متاعنا. راقي العوين بعد احترافه في البطولة التونسية واللاعب 13 مباراة ماركي 4 وصانع هدف، لاعب ينتقل للنادي ريغا اللاتوني ب 300 ألف يورو، وللعلم ناديه الجديد مترشح للشامبيونز ليج. حمزة الرفيعة 4 عروض رسمية للاعب ومنهم عرض من الترجي، لكن حمزة الرفيعة رفض، وعرض من نادي امبولي FC واللي يلعب في Serie B الايطالي، وكيف كيف نادي تشيزنا الايطالي يلعب في نفس الدوري، ونادي دلفينو بيسكارا. حنبعل المجبري عنده عرض من نادي كبير، وزاد فما نادي كبير يتبع فيه واللي هو نادي ارسنال الانجليزي، وزاد نادي مارسيل الفرنسي حاليا قاعد يتفاوض مع اللاعب، واحتمال كبير في الميركاتو الشتوي اللاعب يكون في مارسيل. حنبعل بعد تألقه الكبير في كاس افريقيا، اللاعب صراحة يستحق انه يكون اساسي في بيرلي. محمد غربية وصلوا عرض من نادي مولدوفي وزاد عرض من نادي الزمالك المصري، اللاعب موافق على النادي الاوروبي وكيف كيف ناديه المونستير موافق، مازالت المفاهمة على قيمة الصفقة. وهكا نكون وصلنا لاخر المقطع، ما تنساوش ال like وال abonner، وهذوما فيديوهات نجم تمشي تشوفهم، ويلا bye ciao.